أصدر قاضي التحقيق لدى المحكمة الابتدائية ببن عروس بطاقة إيداع بالسجن في حق مغني الراب التونسي المعروف باسم LA، واللي معناها صار بصفة تحفظية في إطار قضية يشتبه في تورطه فيها ضمن شبكة لترويج المواد المخدرة تم تفكيكها مؤخرا من قبل وحدات الحرس الوطني. وأكد مصدر قضائي لموزايك صحة المعطيات هذه، وأشار إلى أن القضية ما زالت في مرحلة التحقيق القضائي وسط تكتم كبير حول باقي المتورطين المحتملين. اللي علي الفرشيشي ولد الزهروني، وكما اي عبد محومة شعبية حب يعني يدبر راسه ويشوف حاجة يدخل بها فلوس. وركزوا معايا لهنا، راهو مانيش قاعد نحكي على الراب. فيها خدمت فيه قبل الزرابي. شو تبيع معناتها؟ نبيع في الزرابي، خدمت في الحانوت هذا كيف خدمت برشا، عديت برشا في السوق هذا نتاع الزرابي. قاعد نحكي معناها انه خدم في الحلال في حومته. المفيد حب يدخل فلوس معناها باي طريقه، معناها غير الطرق الاخرين اللي تهز الحبس معناها، وربي بعدهم علينا اجمعين. وبدا يعمل في الراب اكثر البوم من الشيخ عليه من احسن البومات معناها اللي عملهم البوم 7 Days، وما زلت نسمعه حتى لتو. اي اللي معناها انسان خدام يعرف وقت يهبط، عرف كيفاش يمشي في الثنية نتاع الموسيقى اللي تجيب الفلوس، وبرشا عباد يسميوه commercial. ثنيه معناها new school ما شاء الله، تدروات وكل ضاربين، يهبط منا تضرب بالوقت، ناس كل تحبه كبار وصغار، ناس كل تحكي عليه بالباهي. ان شاء الله ربي يفرج عليه. وكما قال الكسر ولهنا ما عنديش، ما نحبش نحكي برشا، مازال فما تحكي وما نحبش نتحل في الكلام، كل كلام تحكي في وقته. اول حاجة. ثاني حاجة رانا تعبنا باش ما نتجنبوا المشاكل وباش نكونوا عباد نضاف. ثالث حاجة à propos محسن، انا نعرف الطفل هذيك شنو راه وين باش تحط وراه، قد ما تحطو تحت الضغط راهو الطفل هذاك يخرج اكسح واكسح واكسح. الحاضر ما غابش ويروح سوم، ربي يخلص وحال الناس الكل. كسروا قال فما برشا مواضيع باش تحكيو في وقتهم، واللي عملوا كسروا هو الصحيح. ما نجمش معناها يجي خرج خبر، خاطر كي مشي خرج خبر باش تناكمها، باش يولي هذاك يحكي والاخر يحكي والاخرى تحكي، معناها زاد الولاد. اي واحد مثلا يدي normal، حتى كان ماكش تسمع فيه ولا ما عجبكش اللي عمله، ما يسالش، حتى في بينك وبين روحك ربي يفرج عليه، ربي يفرج على السماره. ودي حتى بينك وبين روحك، حتى كان تكره، حتى كان كذا، ربي يفرج عليه. قولها حتى بينك وبين روحك ربي يفرج عليه، عليه كيف ربي يفرج عليه. راهو مش ماتة باش ناكل الناس الكل كي نشمطوا في بعضنا الزبي. ردوا بالكم على رواحكم الاولاد، وديما جاي فما جديد الاولاد.